مصحف إيوب معرف 34 إليهو خم بحدش كمزيلو تزاربه هاتم طبيبان اسك زربا يسمعو هاتم فلاتات نابا يقلبو كمت تنحاق نبالعز استماقرو إذن نزربا يعزبو كنوع نمرت نسناي حبيرنا نستبهلو إيوب أملاخ دافت حدفينو اللي ينبر أنا صادقي كنوع كنسي كم حساو تقوصركو قالكوا زي بدلكوس بزي حوقوس لتقذفكو يبلالو ناملاخ زلاقة تسألو كم إيوب زبالة سب أبا يركب سب فقاد أملاخ انت سعبه قالكوا أي تقمونيو زبالة إيومو ما حزا قبر تخفو إن مستوم حتى أنزا حبر سبيو سلازي أتم سب أمرو اسكا سمعوني أملاخ كفو أيكونن اتخلو زخل دما أيقاقنيو نسب ككم تاقبرو يفديو ننفس وكف ككما خايدو غيرو عسبي يهبو برقت أملاخ عمس أيقبرنيو اتخلو زخل دما فتحي أيدفننيو نእግዚአብሔር ዶ ኣብ ልዕሊ ምድሪ ስልጣን ዝሃቦ ኣሎ እዩ ንኹሉ ዓለም ዝሰረታ መንድዩ ንመንፈሱን እስትንፋሱን ናብ ርእሱ እንተዝመልሶ ሕያው ዘበለ ኩሉ ሓቢሩ ምጠፍአ ሰብ ከዓ ናብ መሬት ምተመልሰ ነይሩ ኢዮብ ምስትውዓል እንተሎካ ስምዓኒ ናብ ድምፂ ቃላተ ያቕልብ اتنقنعنا زتصلق دو خداني يخيليو نتتصادقن سلطونن أملاخ نسخادو بدالخ تقبرو تدللوخا اتننقوس عماتي نمكوان انتي حتى آنيلو زفردوم أملاخ دو يكونن كلاتهم تكبار إيدو يوممو قص حلقاتات ريو آيدالونيو نهابتام كابدخا عزيزو آيريونيو سب كم قصبت عيني فرق ليتي يموت እግዚአብሔር ይወቅዖም እሞ ይሞቱ ነቶም ሓያላት ክድምስስ ከዓ ኢድወስ ምባል እኮ አየድልዮን እዩ አዒንቱ ንመገዲ ሰብ ይቋመታ ንኹሉ ስጉምቶም ይዕዘቦ እቶም ገበርቲ ሓጢአት ዝሕብኡሉ ጸልማት ወይ ግብ ዝበለ ድነሞት የልቦን أملاخ نسب كفردو خلو اتسباب قدميو خمتص ወይ ንሱ ተጠንቂቆ ኽጥምቶ አየድልዮንዩ ንሓያላት ብዘይ ምምርማር ይጭፍልኦም ኣብ ክንደኦም ከዓ ካልኦት የቀውም ነተግባሮም ይፈልጦ እዩ በለይቲ ይግልብጦም ከምኡውን ይቅጥቅጦም ከም ንሓጥ ገይሩ ኣብ ቅድሚ ሰብ ይቀጽዖም إذا خانو خمس عاب سلا زلقسو نخلن حقتاتو دما سلا زي حلوونيو نساتهم قعرد خاناب أملاخ كم زبط صح قبرو እግዚአብሔር كا قعر شقرات سمعه أملاخ سق انت بلا من يزنقفو قاس انت سورخ من اللو زرقيو حاتق ما انت خينقس نهزب خا مفنطرا خيكونسي نسو أبسبن هاجرن يجزالو إيوب ناملاخ دي خا بدلي أمن اللخو دحر حج خا أي حتى إني نتزيري أو مهارني بدي لأنت خوينا خا أي كده جمني تبلو زلوخا نتجبرو خاب تقاوم كايو كم تدليو غيرو خفدي كاديخا تتصبيو زلوخا اتمرص نسخايخا امبر انا ايكونكون اسكا حساب كان نغرنا
ለባማት ሰባትን ዝሰምዓኒ ብልህሰብን ኢዮብ ብዘይ ፍልጠት እዩ ዝዛረብ ቃላቱ ብዘይ አእምሮ እዩ ክብሉኒ እዮም ነቲ ኢዮብ ዝብሎ ኩሉ እሞ መርምርዎ ከምቲ ክፉኣት ሰባት ዝዛረብዎ ዘረባ ከም ዝኾነ ክትርድኡ ኢኹም ኣብ ልዕሊ ሓጢኣቱ ዓመፃ ይውስኽ ኣሎ ኣብ ቅድሚ ኩልና ከዓ ንኣምላኽ የባጭወሉ ኣሎ